الطلبة السلام عليكم. اليوم غادي نشرحوا موديل ديال الاناليز ياك اناليز 1 اس ام بي سي اس ام اي ا وحتى الاس في تي دونك. غنشرحوا الكور ديال لي فونكسيون. غنديروا 9 ديال لي فونكسيون اللي عندنا ياك. كل فونكسيون غنديروا لها الديريفي ديالها ولا دومين دو ديفينيسيون ديالها والديريفي ديال الكومبوزي ديالها. من بعد فاش غنساليو هادو في هذا الفيديو غندير معكم لي تيوريم اللي كاينين. دونك فاش غادي تسالي الفيديو غتمشي تخدم ليكزيرسيس ولا التيدي ديالك عادي فهمتي يعني. من بعد انا غندير معكم تمارين في هادشي فاش نساليو الريزومي وديك الساعه راه غادي يجيكم داكشي بسيط. دونك نبداو. اول فونكسيون عندنا هي الاركوس ياك. دونك اركوس اركوس ياك. هاد الفونكسيون اركوس لو دومين دو ديفينيسيون ديالها هي موان زا ياك. هادي هي لا دومين دو ديفينيسيون ديالها. انا ما بغيتش نبدا نديطاي لكم في داكشي لان الفيديو غيجي طويل. دونك درت لكم هاد الريزومي اللي غتنفعكم بزاف. شنو الديريفي ديال الديريفي ديال الاركوس ياك. ولكن الديريفي ديال الاركوس راه في هذا المجال مفتوح. دونك كيلكو سوا نكتب لكم هنا كيلكو سوا اكس ينتمي الى المجال موانزا ياك. شنو الديريفي ديالها. دونك اركوس ديال واحد اكس ياك. شنو كتساوي هي موان زا على الغاسين ديال موان اكس او كاري موان اكس او كاري ياك. هذا هو الديريفي ديال الفونكسيون اركوس. شنو الديريفي ديال الكومبوزي. شنو كنعنيو بالديريفي ديال الكومبوزي. الديريفي ديال الكومبوزي هو فاش كتكون عندك اركوس كومبوزي مع واحد الفونكسيون. نعطيك مثال. دابا عندك ارك كوس ديال واحد اي ياك. واحد اي لي اكس. شنو آه شنو الديريفي ديالها هنايا. الا ديريفينا اكس شنو غادي يعطينا. الا ديريفينا اكس راه كيعطينا واحد ياك. كيعطينا موانزا. دونك هنا عندنا موانزا. الا ديريفينا اكس شنو الديريفي ديال اكس هو واحد. دونك واحد. ولكن هنا شنو غادي نديرو في بلاصه واحد نديريفيو. دونك غتولي عندنا موان اي. غنديريفيو هذيك اي اللي كاينه هنا ياك. اي دونك تولي موان اي ديال اكس ياك على على الغاسين نفسها. على الغاسين ديال واحد موان اكس او كاري ياك. دابا شنو غادي نديرو. سالينا هادو كتبقى خدام بهم. دونك غنمشيو نشوفو فونكسيون وحده اخرى اللي هي الارك سين ياك. دونك الارك سين. شنو هو الدومين دو ديفينيسيون ديال الارك سين. تا هو موانزا دونك موانزا هادي راه الصوره ديالها هي زيرو بي ياك. مشيت درت الصوره ديالها زيرو بي. دونك هنا عندنا موانزا ياك. موانزا الصوره ديالها هي موان بي سيغ دو على موان بي سيغ دو على بي سيغ دو. دونك شنو هو الديريفي ديال اركسين. الديريفي ديال الاركسين ثاني كيلكو سوا اكس ينتمي الى المجال نفسه. دائما في الديريفي كنديرو في العكس ديال هذا المجال اللي كيكون عندنا. دونك واحد ياك. شنو الديريفي ديال اركسين. دونك اركسين ياك. شنو كتساوي هي واحد على جذر واحد زائد اكس او كاري عفوا هنا راه اي. هنا في بلاصه اكس كنديرو اي ياك. دونك اي او كاري. هنا اي او كاري. هذه الديريفي ديالها. دونك الديريفي ديال الكومبوزي ديالها اركسين. دونك اركسين دير واحد اي اكس ياك. شنو كتساوي راه هي هذيك الفونكسيون اكس ديال اكس ياك اللي كاين داخل الكومبوزي. واحد بليس نفسها بليس اكس ولكن غتكون عندنا اي او كاري. هنايا راه نسيتها. دونك هذا هو الاركسين والاركو. دابا غنمشيو نشوفو الارك طونج ياك. الارك طونجونت. دونك الارك طونجونت ارك طونج
ارك طونجونت. شنو الدومين دو ديفينيسيون ديالو؟ هي موان لانفيني بليس لانفيني ياك، لان ارك طونجونت راه كونتيني على ار. دونك المهم هذا كونتيني على هذا المجال، وهذا كونتيني على هذا المجال، وهذا حتى هو كونتيني على المجال ديالو اللي هو ار ياك. دونك موان لانفيني بليس لانفيني، موان لانفيني بليس لانفيني ياك. شنو هو الديريفي ديالو؟ كيلكو سوا ار ينتمي الى ار ياك. دونك عندنا كيلكو سوا اكس ينتمي الى ار. شنو الديريفي ديال ارك طونج؟ دونك ارك طونج شنو كيساوي؟ ارك طونج الديريفي ديالو ياك ديال اكس شنو كيساوي؟ هو واحد بليس اكس او كاري ياك. شنو هو الديريفي ديال الكومبوزي ديالو؟ دونك فاش كيكون عندنا دونك الارك طونج، فاش كتكون عندنا ارك طونج ديال واحد الداله. نعطيك مثال، فاش كتكون عندنا مثلا ارك طونج كوس اكس مثلا، اولا ارك طونج كوس واحد اكس زائد شي لعيبه، ولا تكون عندنا مثلا ارك طونج ديال اس اش، فهمتي؟ دونك الديريفي ديالو شنو الديريفي ديال هادي؟ شنو الديريفي ديالها؟ راه هي نفسها. دونك بلاص واحد غنديرو اي، دونك غتولي عندنا اي ديال اكس ياك على واحد بليس اي او كاري بليس اي ديال اكس او كاري ياك. كنشدو ديك الداله دابا الا كان اي داله كانت عندنا هنا كنحطوها كنقسمو على او كاري ديال. دونك دابا سالينا من الدوال ارك كوس وارك سين وارك طونج، غنمشيو نشوفو واحد الدوال وحدين اخرين سميتهم كاين اس اش وكاين سي اش وكاين تي اش. دونك غنديرو الداله الاولى اللي هي سي اش. دونك سي اش ياك سي اش ديال اكس. شنو الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد سي اش؟ الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار، دونك بليس لانفيني موان لانفيني. دونك الدومين دو ديفينيسيون ديالها ار ياك. ار راه هي موان لانفيني بليس لانفيني بلا ما نديرها ولا نديرها. دونك موان لانفيني بليس لانفيني ياك. شنو الديريفي ديال الداله اس اش؟ الديريفي ديال الداله اس اش هو سي اش. علاش؟ انا نعطيكم واحد دابا. شنو الداله سي اش شنو كتساوي؟ الداله سي اش هي الداله سي اش ديال اكس شنو كتساوي؟ هي اكس هي اكسبونسيال اكس بليس اكسبونسيال موان اكس ياك سيغ دو. والداله سي اش ديال اكس هذه سي اش وهذه اس اش. دونك شنو كتساوي اكسبونسيال اكس ياك موان اكسبونسيال موان اكس سيغ دو ياك ولا لا؟ دابا الا ديريفيتي هادي راه غتعطيك هادي، ديريفيتي هادي غتعطيك هادي. واش فهمتي؟ دونك انا من بعد غنوريكم كيفاش. دونك الديريفي ديال الداله سي اش راه هو اس اش. دونك الديريفي ديال سي اش، دونك الديريفي هنا كيلكو سوا اكس ينتمي الى ار، راه الديريفي ديال سي اش كيساوي اس اش ياك. الديريفي ديال الكومبوزي ديالها راه بحالها، فهمتي؟ يعني غديريفي غير داك اللي الوسط. دونك بلا ما نديروها غادي نشوفوا الداله سي اش. دونك الداله سي اش هادي الداله سي اش، هادي الداله اس اش، الداله اس اش. دونك الدومين دو ديفينيسيون ديالها راه بحال سي اش هي ار. دونك ار ياك موان لانفيني بليس لانفيني ياك. الديريفي ديالها دونك سي اش دونك اس اش ديال واحد اكس ياك راه هي سي اش. الديريفي ديال الاولى راه هي الثانيه، والديريفي ديال الثانيه دابا الا مشيتي ديريفيتي راه غتلقاها، راه الا مشيتي درتي الديريفي ديالها راه غتلقاها. دونك في الكومبوزي نفس الشيء. راه الا كانت عندك هنا واحد السي اش، دونك راه فاش غديريفي هادي غتعطيك هادي وواحد والداله اللي كاينه وسطها، فهمتي؟ دونك بلا ما نمشيو نديروهم غنمشيو دابا نشوفو داله واحده اخرى اللي هي تي اش ياك. دونك تي اش ديال واحد اكس شنو كتساوي تي اش؟ شنو الدومين دو ديفينيسيون ديالها؟ هو ار. دونك ار الدومين دو ديفينيسيون هو ار. دونك موان لانفيني بليس لانفيني ياك طونجونت تي اش ماشي طونجونت. دونك شنو الديريفي ديالها؟ انا غادي نوريكم بعدا شنو كتساوي سي اش. دونك شنو كتساوي اس اش. دونك
شنو كتساوي تي اش عفوا تي اش ديال اكس شنو كتساوي؟ دونك تي اش حنا شنو كنعرفوا بان طونجونت كيساوي سينيس لا كوسينيس ياك. دابا الا مشينا درنا للسي اش لا اس اش دونك سي اش ديال اكس ياك على اس اش على سي اش شنو كتساوي هادي؟ دونك راه هي دونك سي اش اس اش هي اكسبونونسيال اكس موان اكسبونونسيال موان اكس ياك على جوج على جوج، وهنا تاني اكسبونونسيال اكس بليس اكسبونونسيال موان اكس على جوج ياك. غتمشي هاد جوج مع جوج شنو غتبقى لينا؟ غتبقى لينا تي اش، تبقى لينا تي اش شنو كتساوي؟ غتبقى لينا تي اش كتساوي اكسبونونسيال اكس موان اكسبونونسيال موان اكس ياك على اكسبونونسيال اكس بليس اكسبونونسيال اكس بليس اكسبونونسيال موان اكس ياك ولا لا؟ هذه هي هذه هي الداله تي اش. دونك دومين دو ديفينيسيون ديال تي اش هو موان لانفيني بليس لانفيني يعني ار. شنو هو الديريفي ديال تي اش؟ دونك كيلكو سوا اكس ينتمي الى ار، راه عندنا عندنا تي اش ياك الديريفي ديال تي اش. شنو كيساوي الديريفي ديال تي اش؟ الديريفي ديال تي اش شنو كيساوي؟ راه هو الديريفي ديال اس اش على سي اش اكس الديريفي ديالو ياك. وشنو كيساوي عاوتاني؟ هي واحد موان تي اش او كاري ياك ديال داك اكس. عندها جوج، راه هذه هي كتساوي هذه، الا مشيتي حسبتي راه غتلقى هذه هي كتساوي هذه. دونك خاص يكون هادشي كامل كبر من الزيرو. المهم الديريفي ديال تي اش راه هو سي اش هو اس اش على سي اش. الديريفي ديالهم كيعطينا واحد موان تي اش او كاري ياك. المهم هادشي كامل كيلكو سوا ار ينتمي الى ار لان الدومين دو ديفينيسيون ديال تي اش راه هو ار. دابا غنمشيو نشوفو واحد دول وحدين اخرين اللي هي الارك سي اش والارغيمون سي اش وارغيمون اس اش والارغيمون تي اش، وغادي نكونوا كملنا هذوك 9 ديال لي فونكسيون اللي عندنا. دونك يكفي نتايا تفهم غير هادشي اللي عندك، يعني الداله الدومين ديفينيسيون ديالها الديريفي ديالها والديريفي ديال الكومبوزي ديالها. من بعد غنمشيو دابا نديرو لكم لي تيوريم تساليو هاد لي فونكسيون ديال سي اش. دونك arg سي اش شنو الدومين دو ديفينيسيون ديال arg سي اش؟ ديال arg سي اش هي ان موان ان بليس انفيني، راه ديفيني اي كونتيني يعني معرفه ومتصله على المجال واحد بليس لانفيني. دونك واحد بليس لانفيني ياك. شنو هو الديريفي ديالها؟ الديريفي ديال ارغيمون سي اش. دونك ارغ ماشي ارك، دونك ارغ سي اش ديال واحد اكس ياك. شنو كتساوي؟ هي واحد على الجذر ديال اكس او كاري موان زا اكس او كاري موان زا. هادشي كامل كيلكو سوا نكتب لكم هنا كيلكو سوا اكس ينتمي الى المجال العكس يعني واحد بليس لانفيني. شنو الديريفي ديال الكومبوزي ديالها؟ الديريفي ديال الكومبوزي ديالها دونك كيلكو سوا اكس ينتمي الى المجال واحد بليس لانفيني. دونك ارغ ديال سي اش ديال اكس عفوا ديال اي اكس شنو كتساوي؟ هي اي اكس ديريفي سيغ الجذر ديال اي او كاري ديال اي اكس او كاري موان زا. فيما كان بلاص اكس كنديرو ديك الداله، فهمتي؟ كنديرو الداله اللي عاطينا. دونك غنمشيو نشوفو ارك ديال سي اش ديال اس اش. دونك هادي سي اش دونك نمشيو اش ارك اس اش ديال اكس. دونك شنو الدومين دو ديفينيسيون ديالها؟ هو ار يعني معرفه على ار و كونتيني على ار. دونك هي يقدر لا نكتب لكم هنا. دونك ار نكتب لكم موان لانفيني بليس لانفيني. دونك ثاني راه الديريفي ديالها
وهي اصلا ستريكتومون كرواسون على ار. نكتبوا لكم الديريفي ديالها هنا. دونك ارغ اس اش شنو كتساوي؟ هي واحد على اكس، عفوا الغاسين، اكس او كاري بليس ان. كيلكو سوا اكس ينتمي الى ار، ياك؟ دونك شنو الديريفي ديال الكومبوزي ديالها؟ دونك ارغيمون اس اش ديال واحد اي اكس شنو كتساوي الديريفي ديالها بنفس الطريقه. دونك الديريفي ديال هذيك اي اكس، ياك؟ الداله اللي عندنا على الجذر ديال هذيك اي لي اكس. واش كيبان لكم ولا لا؟ كيبان داكشي صغير. دونك اكس او كاري بليس ان. دابا بقات لينا اخر فونكسيون، واش تعود ولا لا؟ دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. دونك آخر فونكسيون هي arg طونجون. دونك arg تي اش ديال واحد اكس. شنو الدومين دو ديفينيسيون ديالها؟ هي موان زان ان. دونك ديفيني اي كونتيني صيغة المجال اللي هو موان زان ان، ياك؟ مفتوحين. هي ستريكتومون كرواسون صيغة المجال. دونك شوفوا سميتو الديريفي ديال arg تي اش ديال واحد اكس، arg تي اش ديال واحد اكس شنو كيساوي الديريفي ديالها؟ دونك هي واحد على واحد بليس اكس او كاري. كيلكو سوا اكس ينتمي لنفس المجال، يعني غيبقى مفتوح. دونك كيلكو سوا اكس ينتمي الى المجال موان زان ان. الديريفي ديال الكومبوزي ديالو كذلك نفس الشيء. دونك arg تي اش ديال واحد اي لي اكس شنو كتساوي؟ دونك هي الديريفي ديال اي اكس على واحد بليس اي لي اكس او كاري كيلكو سوا. نكتب لكم هنا كيلكو سوا اكس ينتمي الى موان زان ان. دونك تقريبا سالينا لي فونكسيون. اللي غيبقى خاصك تعرف دابا هو التمارين، هو تخرج الدومين دو ديفينيسيون ديال واحد الداله. لان انا عطيتك دابا كاين الكويسيون وكاين الكومبوزي. تقريبا هادو هما اللي كاينين اللي خاصك تعرف كيفاش تخدم بهم. دونك الداله نكتب لك الداله اس اش شنو كتساوي. دونك الداله اس اش ديال واحد اكس شنو كتساوي؟ هادي خاصك المهم تعرفها. دونك الداله اس اش راه هي اكس اكسبونسيال اكس موان اكسبونسيال موان اكس، ياك؟ على دو. والداله سي اش دو اكس راه هي اكسبونسيال اكس بليس اكسبونسيال موان اكس سيغ دو، ياك؟ هادو خاصك تكون عارفهم. و تي اش ديال اكس راه هي قلنا اكسبونسيال ديال اكس موان اكسبونسيال ديال موان اكس سيغ اكسبونسيال ديال اكس موان بليس اكسبونسيال ديال موان اكس. هادو خاصك تكون عارفهم. وقلنا الديريفي ديال سي اش راه هي اس اش. وقلنا الديريفي ديال سي اش راه هي اس اش. دونك غنمشيو نشوفو لي تيوريم اللي عندنا. دونك عندنا اول تيوريم هي تيوريم دو فالور، ياك؟ انترميديير، مبرهنات القيم الوسطيه. شنو كتقول لنا هاد المبرهنات القيم الوسطيه؟ دونك كتكون عندنا واحد الفونكسيون. شنو هما الكونديسيون اللي خاصهم يكون عندنا؟ خاص تكون عندنا اول حاجه اف اي كونتيني صيغ واحد المجال ابي، ياك؟ صيغ واحد المجال ابي. شنو الكونديسيون الثانيه؟ هو ان اف لي ا، ياك؟ فوا اف لي بي خاص تكون صغر من الزيرو. هذه ديجا شفناها في الباك دونك سهله. الوغ il existe واحد سي ابارتياق المجال ابي ويكون مفتوح، ياك؟ تيلكو واحد اف لي سي، هذيك اف لي سي خاص تكون كتساوي زيرو.
يعني الا تحققنا هاد الشروط راه خاصنا نلقاو واحد سي كينتمي للمجال ا بي مفتوح، بحيث الصوره ديال داك السي تكون كتساوي زيرو. هذه هي التيوريم دو فالور انترميديير سهله. دونك نمشيو للتيوريم وحده اخرى اللي هي التيوريم دي زاكرواسمون فيني. حتى هي فيها لي كونديسيون ديالها. دونك عندنا واحد اف هي كتكون عندنا واحد الفونكسيون. دونك شنو خاص تكون هذيك الفونكسيون خاص تكون اف اي كونتيني، خاص تكون كونتيني صيغه داك المجال نسميو ا بي ياك. خاص تكون كونتيني صيغه داك المجال ا بي. شنو الكونديسيون الثانيه؟ هو ان اف تكون ديريفابل، اف ديريفابل سيغ ا بي، المجال يكون مفتوح ياك، اللي كتعرفوها. فاش كنلقاو ان هاد الكونديسيون اللي عندنا، دوك عندنا جوج ديال كل كونديسيون، خاص تكون اف كونتيني صيغه داك المجال، وتكون اف ديريفابل صيغه داك المجال اللي يكون مفتوح. الوغ il existe واحد سي، دونك الوغ il existe واحد سي ابارتيا هذاك المجال ا بي ياك، يكون مفتوح ا بي، بحيث ردوا البال هنا، بحيث اف ديال بي ياك موان اف ديال ا شنو تكون كتساوي؟ تكون كتساوي اف مشتقق ياك ديريفي ديال داك السي اللي لقينا ياك عامل بي موان ا ياك. صافي سالينا. فاش يكون عندك هاد الشروط راه خاصك تلقى واحد السي ياك ينتمي لذاك المجال، بحيث ان اف لي بي موان اف لي ا تكون كتساوي الصوره ديال السي في المشتقق وعامل بي موان ا، خاصها تكون كتساوي هاد المتساويه. دونك هذه هي التيوريم دو كرواسمون فين. دابا هادشي راه ما غيبانش لكم مزيان حتى في التمارين، مي خاصك تحفظ لي كونديسيون فاش تكون خدام، تعرف فين توقف وفين تكمل، فهمتي؟ دونك دابا غنمشيو نشوفو تيوريم دو غول. دونك تيوريم دو غول. هاد التيوريم دو غول فيها 3 ديال لي كونديسيون. دونك اول كونديسيون خاص تكون عندنا فونكسيون اي كونتيني سيغ واحد المجال ا بي ياك. الكونديسيون الثانيه هو ان اف اي خاصها تكون ديريفابل صيغه داك المجال، ديريفابل صيغ ا بي ياك، صيغ ا بي. شنو الكونديسيون الثالثه؟ الكونديسيون الثالثه هي خاص تكون ليماج ديال ا كتساوي ليماج ديال بي ياك. الوغ il existe واحد سي ابارتيا داك المجال المفتوح ا بي ياك، بحيث ليماج ديال السي في الديريفابل تكون كتساوي زيرو. يعني فاش تحققوا لنا هاد لي كونديسيون هو راه كيقول لك مونتريكو ابارتيا تيوريم دي زاكرواسمون فيني ولا تيوريم دو غول ولا شي حاجه، وكيقول لك بحيث انه تبين واحد الحاجه، فهمتي؟ وباش تبين هاد الحاجه خاصك اول حاجه تحقق من هاد لي كونديسيون، ومن بعد تلقى واحد سي كينتمي مثلا لهاد المجال، بحيث الاف ديال فاش تلقى هذاك السي وتلقى ان الصوره ديالو كتساوي زيرو في الديريفابل، دونك راه كتحبس. غادي نمشيو نشوفوا عفوا غادي نمشيو نشوفوا واحد التيوريم وحده اخرى اللي هي تيوريم دو هوبيتال. فاش كتنفعنا التيوريم دو هوبيتال؟ كتنفعنا باش نحسبوا الليميت. دابا كتكون عندك واحد الليميت عند اكس زيرو دير واحد اف لي اكس ياك على جي لي اكس، حسبتي الليميت ديالها ولقيتها كتساوي فورم انديفيني ياك، شكل غير محدد. شنو كتمشي دير؟ كتمشي دير ليميت ديال اكس زيرو ديال اف بريم لي اكس على جي لي اكس، جي بريم لي اكس. دونك خرجات لك الليميت هو هذاك، ما خرجاتش لك، خرجات لك فورم انديفيني. كتعاود تمشي دير الديريفي الثاني، دونك ياك غتولي ليميت عند اكس زيرو ديال اف سكون ديال اكس على جي سكون ديال اكس. الا خرجات لك الليميت ديالها مثلا ال ولا المهم ال، شنو كتقول بان الليميت عند اكس زيرو ديال اف لي اكس على جي لي اكس راه كتساوي ال.
هذه هي هذه هي التيوريم دو هوبيتال.